صباح النور، كي راكم خواتاتي؟ نتمنى تكونوا بالف صحة وعافيه. ما تنساونيش بالدعم والاشتراك في القناة وتحطوا لي like. راكم تفرجوا ما تشتركوا ما تحطوا لي like. نتمنى تدعموني. اليوم روتيني بسيط، فوت صبحة كما نقولوا. هذا يوم الاحد، كنت درت هذه الخلطة خدمت نقي بها الطراشن. دائما نستعملها انا باش نقي بها الطراشن بلا ما ضلي لا تغسلي لا تحكي لا والو. هنا عندي السرابيت كي ديرهم surtout كيكونوا كيما نقولوا مدسمين ميدمين، دير لهم الاومو، اي نوع اومو عندك، ومغرف بيكربونات ومغرف ملح ال citrique، ودير لهم ما فايض ما غليان وتخليهم يترنخوا حتى يخرج لهم كاع داك الوسخ. ومن بعد حكيهم حكه بسيطة وشليهم انشريهم. هنايا كنت درت لكم الفيديو في فيديو شورت تاع السرابيت. الطريقة اللي بغات تشوف الطريقة تشوفها في قلت ما تنقي ما والو، كيما نقولوا ما ضلي لا تحكي بيدك لا والو. انا عندي فاني عندي هنا قلت اليوم ندير تنظيف. راني دائما شوفي دائما راني في واحد الاسبوع ولا مدخله بنتي كل يوم نقول باش نطلع فوقها، كل يوم نقول ننظف فوق les éléments واللي جايين فوق ولا واش la hotte. دائما دائما كيعرف كل يوم تجي تشدني حاجة، كم عارف شغل الدار كاع ما يكملش، كل يوم تجي تشدني حاجة. اليوم صيع عولت عليها، قلت اليوم كل شيء نخليه، كل شيء نسمح فيه اليوم نبدا به. لازم اليوم نقيت الفوق وغدوه ان شاء الله غادي نقي الجهة التحتانيه. هنا طلعت فوق البتيه راني دايرة في البخاخه. هذه خلطه فاني قلت لكم معتمدتها ننظف بها دوك تشوفوها كيف تنظف، ترجع لك هكا la hotte ولا les éléments الزداج الالومنيوم ال faïence كلشي ترجع لك يشعل من الغبار من الدهون. عندي في الخلطة راني دايرة الحمض السيتريك وبيكربونات الصوديوم وشوية ايزيس وكريستو داير ما فايض، فاني دايرة الما فايض ونخلطها مليح مليح ومن بعد نديرها في بخاخه ونقعد نرش باش يجيني استعمال تاعها ساهل بلا ما تضلي تكسري في دوك ال produit ات يجرحوك من يديك. انا عندي هذاك تاع الدهون بصح نستعملها غير في ال couche ات ولا لتحت في الجهة التحتانيه كي يكون تسباك ولا. شوف كي خرجت لي هذه la hotte من الفوق، الجهة الفوقانيه كانت غبرة من الفوق، حنا عندنا الغبرة بزاف، دخلت لي الغبرة مسحتها. شوف كي رجعت تلمع غير هذاك المنظف اللي قلت لكم عليهم، هذيك الخلطة اللي قلت لكم عليها. اللي بغاتني نعاودها لها من بعد نعاودها لها، تكتب لي في التعليقات نعاودها لها. خو قلت لكم ما تنساونيش خواتاتي بالدعم والاشتراك في القناة. الفيديو تاعنا راه يفوت ودوك انا نكمل لكم. جيت نحكي لكم، ولا كيما نقولوا نشارك في الموضوع تاع ام عبد النور. كنت خليت لكم مشاركة. على بالي بلي انا مانيش كيما نقولوا، قلت لكم مانيش انا مانيش كيما نقول قناة كبيرة ولا انا كيما نقولوا عندي تاثير مؤثرة، عندي مانيش مؤثرة اجتماعية لدرجة اني ننفعها ولا، بصح انا انسانه وانا مسلمة وعندي كيما نقولوا ما عنديش خاطر عند الناس، عندي خاطر عند ربي يتقبل الدعاء تاعي. هنا الجهة هذه الجهة الفوقانيه، شوفوا هنا كي راها مغبره، شوفوا هنا كيما راها مغبره منها التاقه قريبه للتاقه، شوفوا الغبرة كي راها دايرة. هنايا قلت لكم بلي هذه اللي جيت ال couche فاني فيها شوية سباك. قلت لكم انا ما نكذبش عليكم البارح كنت العشية ما شفتها هكا، انا ما كيما نقولوا ما ماشي غير اي حاجة تاثر فيا ولا اي حاجة كيما نقولوا نشغل فيها، surtout هذو تاع مواقع التواصل الاجتماعي. كنت نشوف نطلع نشوف live ام عبد النور داولها قناتها ام عبد النور، ما دخلتش في راسي ما نكذبش عليكم. ماشي انا قلت لكم ماشي بسهولة اني نامن ولا بسهولة اني كيما نقولوا نصدق اي واحد، ما دخلتش راسي اصلا، ما عندي ما مدخلني حاجة ما تخصنيش، ما نبغيش نكسر راسي بسوا كيما نقولوا مشاكل الناس. ومن بعد هذه في شغل نهار complet نطلع هكا التليفون نشوف هذا شوف قنوات ام عبد النور داوها قناتها ام عبد النور حذفوا لها قناة. نحسب كيما موالفين يدوا الاخوات قنواتهم، كاين اللي يخونوهم لهم يسرقوهم لهم، ما دخل قلت ما ندخلش روحي. من بعد قلت لكم العشية قاعدة نوجد في العشاء، الحمد لله سمحوا لي، قلت لكم في العشية قاعدة نوجد في عشايه هكا نشعل التليفون هكا نشوف ولا انا هكا نتلهى نسمع كاش حاجة، حتى على ربي شوف كنت نتفرج في فيديو خاطي نبغي نسمع هكا كاش دعاء ولا كاش كيما نقولوا حاجة تنفعني، كاش نصيحة ولا كاش مرشد ولا كاش. قاعدة نسمع في واحد المرشد قاعد هكا يهدر. يعطيك نصائح دينية ونفسية كيما نقولوا فجاة كي كمل الفيديو اللي كنت نتفرج فيه فات الفيديو تاع ام عبد النور، دخلت direct. سبحانك يا ربي. كما هي انا شغل ما حبستهاش، قلت لها هي، قلت كانوا يديها هكا مسخين ما بغيتش نبدل، قعدت نسمع فيها تبكي، غاضتني ما نكذبش عليكم. شوفي لحمي شوك، لا قالك ما يحس بالمراة غير المراة، وما يحس بالغبينه غير اللي تكون مغبونه من قبل، واللي كانت تكون فايته عليها الجمرة هي اللي تحس بخوتها، واللي تكون يتيمة تحس باليتيمه. انا يتيمة الام، كبرت يتيمة كاع من صغري، ملي كان عندي 5 سنين كبرت يتيمة، وعانيت من هذا الموضوع سنوات ولحد الان راني نعاني. ما نكذبش عليك، كاش كيما الوالدين، وما كاش كيما الكتاف، وما كاش كيما يكون عندك خوتك ولا رجال في كتافك، فرق كبير. يكذب عليكم اللي يقول لك باللي اللي عندها اللي بوالديها كيما اللي بلا والدين، واللي ما عندها الخوت مش كيما اللي ما عندهاش الخوت. خاطئ، surtout الخوت، surtout الخوت والوالدين. السند ماشي العم والخال، لا، السند هو كيما نقولوا كبدتك لحمك، هو الزوج من بعد الزوج. بصح الكارثة انها كيما نقولوا المشكلة كي تجيك من الزوج. انا ما سمعتش مليح، انا ما سمعتهاش قالت كيما نقولوا مشكلتها انها، بصح تقريبا لمحت تقريبا تلميح كبير انها من الزوج تاعها. المشكلة من الزوج، من اهل الزوج، كارثة. واحدة تكوني قال لك وجعلنا بينهم موده ورحمة، والمشكلة انها حامله، وحامله بالله كيما قال لك بالطفل تاعه. شوفي ما قال لك يعجز اللسان عن التعبير. اما كتبت هذيك الشهقه اللي شهقتها وذيك البكيه اللي قاعدة تبكي فيها. انا عندي بوزلوف، هنا بوزلوف راني نطيب فيه الكرعين تاع بوزلوف، كم مليح مليح للعظام مفاصل، انا نطبخ فيهم في الماء مليح مليح، نطبخ فيهم ومن بعد نعاود نصبهم نطيبهم، تروح لهم ديك الكحوليه وديك الامور اللي غسلتها بيهم ولا ايزيز، ومن بعد نطبخهم مليح مليح، ومن بعد نبدل لهم الماء. نكملوا في الموضوع تاعنا. هنا هذا فاني فطوري تاع الصباح لاتاي، هنا كعرفين نفطروا بلاتاي. قلت لكم ما نكذبش عليكم صراحة، ما هذيك الشهقه اللي شهقتها مغبونه، باينة باللي محقوره، باينة باللي كيما نقولوا محطمه، باينة باللي متوشيه، باينة باللي ما نكذبش عليكم. قلت لكم ما يحس بالواحد غير كي تكون حاستها صح، كي تكوني فايته عليك ولا تكوني وحده قريبه لك فاتت عليها تحسيها كيما نقولوا تحسي شكا تهضر، ما تقوليش بلي تكذب ولا تقولي بلي كان اللي قالوها بايعه قناة، كون بعتها تسالوها ما تسالوهاش. سبحان الله، باعت قناتها، تعبت عليها وشقات عليها وشافيها بصحتها، لا باعتها هي ما نظنش باعتها على حساب هذيك باش دير دعاية بلي انا بعت قناتها. وقلت لكم كارثة كي انك تجيك من الزوج، على بالك كيما قال لك الزوج وحده لازم ما ديريش كاع ثقتك في الزوج. كيما نقولوا الزوج يكون خداع، الراجل يكون خداع، ما من طبعه انه خداع، معروف بصفة الخدع، كيما المراة معروفة بالخداع، المراة معروفة بصفة الحنان والعاطفة، الراجل كيما نقولوا من طبيعة تاعه، من طبيعة الخلق تاعه انه خداع وغدار. وحده كيما نقولوا ما تطلقش كاع نيتها مع الراجل، وتعرف ما تعطيش كاع اسرارها الراجل، وهي كون ما كنتش كيما نقولوا مع موريتها كي قناتها. وانا الزوج تاعي ما عرفش قناتي كيسموها ولا شاني دايرة ال mot de passe، ولا كون ما جاتش عارفها بلي عارفه كل عطيتها كل شيء، بصح نيتها معليش، نيتها مازال تخلص فيه، مازال نيتها كيما نقولوا تخلص فيه، ماشي نقصد انا نيشان زوجها، ما نقولوا ما عندي ما مدخلني، المهم هي normalement لمحت كيما هاك اللي كيما نقولوا ديالها نيتها تخلص فيه، تعبت عليها وشقات عليها وتحط الفيديوهات، راكم عارفين شحال كاع صحابات القنوات، كاع اللي دايرة قناة عارفه كيما نقولوا عارفه الظروف، عارفه كيما نقولوا المعاناة اللي تعانيها، اللي تتصور مش حاجة سهلة، بتصوري وديري مونتاج وتلصقي صوره مع صوره وتلصقي فيديو مع فيديو. هنايا قلت لكم ها هنا بوزلوف بعد ما قلت لك كثر من الماء هذاك اللي الاول اللي طيبتها فيه، هنا درت لها البصله، درت لها الطوماطيس هذيك اللي طاحنتها، درتها في المجمد، ما وريتها لكمش نوريها معاكم. البصله قلت لكم، الكركم، العكري، الفلفل الاسود، سكنجبير، الكمون نخليه حتى من تالي، دوك نخليه نديرها يطيب كاع يطيب، هذا ما غليان راني دايرته يطيب، خليه كي يطيب نبلع عليه الكيكوطه، كي بيطيب كي نحسه طاب يقرب على الطياب كاع، ندير له الحمص، ندير له حبه حمص وحبه بطاطا، ونبلع عليه الكيكوطه، وندير له شوية كمون، شوية قزبر، شوية ثوم، ونبلع عليه الكيكوطه، ومن بعد تشوفوه جاهز. المهم قلت لكم ما نكذبش عليكم، انا ما طقتش ما نهضرش عليها، انا قلت لكم دعيت لها وطلبت منكم، ولا جيت كيما نقولوا دوك نهضر معاها. شوفوا هنا كي طابلي زبدة. جيت كي نهضر معاكم بصفة انكم هذه la soupe تفاني المرقه تاعها كي جاتني دايره. قلت لكم انا كي جيت نهضر معاكم بصفة انكم تدعوا لها، على بالي بلي ما عنديش انا صدى، ماني مواقع الكبار، ما عنديش صدى باش ندير قناتها ولا نهضر على قناتها ولا باش تطلعوا لها قناتها. وهي الاثر النفسي اكثر من الاثر المادي، هي مهمة على بالك النفسية تاعها، وهي بالحمل. راكم عارفين المراة بالحمل كي تكون عندها معاناة وتكون العاطفة تاعها كيما نقولوا تتاثر بالخف، اي حاجة تزعفها، اي حاجة اي حاجة تزعفها، اي حاجة تفرحها. راكم عارفين قادرة المراة la tension، الضغط. هذا هو كان الفيديو، ما تنساونيش بالدعم والى اللقاء.